عندنا المشكل تاعنا من 2014، المشكل راه كل حاجة ما كان، لا électricité لا غاز لا ماء. لكن من 2014 وحنا لا électricité لا ماء لا غاز لا والو. ان شاء الله يكون عندكم هنا معاهد تاع البترول وتكرار البترول والغاز ان شاء الله. الصباح تلقاني راك تحت عمري 25 عام ما دخلش باقي التخلص علي عام ما دخلش زعما. هذيك نحكي لك الشباب كاع كيف ما جاتني نخدم حتى على ميتي. وعاودنا تلاقينا في زيارة رسميه. راني نديرها دوار بدوار، راني نديرها دشره بدشره، وراني اليوم فرحان مع اهلنا في اثلو اللي ترقاوا ولاية مندوبه. يشتكي سكان مدينة الأغواط من تشققات طرقات واهترائها، إضافة إلى الحفر التي أرهقت سائقي السيارات داخل عاصمة الولاية. جات صدف واحنا مارين ان شاء الله بالزاوية التيجانيه في عين ماضي.